السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في مطبخ تورية تازية. اليوم غادي نقدم لكم واحد مسمنة على شكل الشهدة. ندوزو للمقادير. بالنسبة للمقادير عندنا هنا 500 غرام ديال الفرص، نص كيلو، معلقة كبيرة ديال خميرة ديال الخبز، 2 معالق كبار ديال الياغوت طبيعي او بالنكهه ديال الفاني. انا درت هنا بالنكهه ديال الفاني. نص كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب كنديروه بارد، 2 معالق كبار ديال سنيده، واحد معلقه مع مرص صغيره ديال الملحه. هنا الشوكولاط باش نعمرو داك الشهده ديالتنا. هنايا الماء باش نجمعوا العجينه، والتوراق عندنا الزيت والزبده. ندوزو للطريقه. بالنسبه لهاد الطحين درت فيه واحد الحفره في الوسط باش ندير فيه الخميره. انا درت معلقه ديال الخميره. هنا عندي 2 معالق ديال سنيده وشويه د الملحه. صافي ندير 2 معالق ديال الياغورت، ما نكملش كامل. صافي كندير الزيت والحليب. صافي كنبدا نجمع العجينه بالماء. بسم الله. صافي الماء كنبقى نزيدو الماء بشويه بشويه، والعجينه خصها تكون خفيفه، ما تكونش العجينه قاصحه. صافي كنبقاو كندلكوها واحد 3 دقائق. ممكن كتبان لكم العجينه كتلصق. انا مني جمعت العجينه ودلكتها واحد 3 دقائق كتعود بحال هكا خفيفه، ما كنديروهاش قاصحه. صافي دابا غادي ندهن يديا بالزيت، وغادي نقسم هاد العجينه على 3، وغادي نخليها ترتاح واحد ربع ساعه. عاد ديك الساعه نرجع نطلقها بحال اللي غنطلق المسمن. صافي دابا غادي صافي بحال هكا. صافي دابا غادي نغطيها ببلاستيك غذائي، وغادي نخليها واحد ربع ساعه ولا 10 دقائق غير ترتاح شويه، ما نخليوهاش تخمر، مابقاش فيها الخميره. هي واحد 10 دقائق ونرجعوا نطلقوها بحال المسمنه. ها هي العجينه مني خليناها ارتاحت واحد 10 دقائق. دابا كندهنوها بشويه ديال الزيت، وكندهنوا الرخامه ديالنا بالزيت، وكنبدا نورقوها بحال المسمن. كنطلقوها مزيان. الزيت حاولوا ما نكثروش بزاف، هي شويه. هي طلقوها غير بشويه حقاش مع فيها الخميره كتقطع، ماشي بحال بحال العجينه ديال المسمن. مع خامر علينا دغيا غتبدا تقطع. نحاولوا معها غير بشويه. صافي ملي كنطلقوها بحال هكا كندهنوها بشويه ديال الزبده ديروا اللي عندكم ديال العبار ولا ديال البواطات ولا اللي كاين. صافي كندهنوها بحال هكا بالزبده. صافي كنجمعوها بحال اللي كنجمعوا المسمنه. اوكي عاوتاني كنزيدوا شويه ديال الزبده. صافي نجمعوها الجميع ديالها بحال المسمنه. صافي ندوزو لوحده اخرى. صافي غندير معكم وحده اخرى. ملي كتخليوها ترتاح كتجي ساهله باش نطلقوها. هي ما تخليوهاش تخمر بزاف، عاوتاني الا خمرات راه غادا تقطع ليكم. كتخمر هي واحد 10 دقائق صافي، مع فيها الخميره دغيا كتخمر. صافي كنديروا لها عاوتاني الزبده، كنجمعوها عاوتاني بحال مسمنه. صافي
ندوزو باش نكمل باش نعمروهم بالشوكولاته. صافي دابا ملي كملنا داك 3 ديال الكرات ديالنا ديال العجينه، قرصناهم بحال مسمن. دابا غادي نخليهم يرتاحوا واحد 5 دقائق، غندوزو نعمروهم بالشوكولاته. صافي دابا كنحبسو داك المسمنه اللي قرصنا، غادي نطلقوها شويه، ما نطلقوهاش بزاف، نخليوها شويه غليظه. صافي بحال هكا، وغنحبسو غنقسموها على 4. صافي كنبدا نديرو الشوكولاته في الوسط. الشوكولاته كيبقى على حسب الذوق، تقدروا تكثروا تقدروا ديروه قليل. صافي كنبداو نجمعوها بحال هكايات، كنجمعوا داك العجينه من التحت مزيان بحال هكايات. صافي نرجع نعاود معكم وحده اخرى. صافي كنجمعها بحال هكايات. المهم نحاولوا نجمعوا داك العجينه نقرصوها مزيان من التحت باش ما تحلش لينا، باش ما يخرجش لينا الشوكولاته ملي تكون كطيب. صافي بحال هكا كنحطو في اللاطه. كنديروا وحده. انا درت هاد المول هذا، تقدروا نتوما ديروا مربع اللي بغيتو. صافي كنحطو وحده حتى نكملوا العجينه ديالتنا. دابا ملي كملتهم بالتعمار، عمرتهم بالشوكولاط، حطيتهم بحال هكا في اللاطه وحده. خاص ضروري وحده تكون ملاصقه مع اختها. صافي كنضرب ليهم هكا راسهم بحال الزائد بالمقص، باش ملي كيطيبوا داك الشوكولاط كيخرج من الفوق، كيجي المنظر ديالهم زوين. صافي كندير لهم بحال هكا. غندهنهم دابا بالبيض. صافي هنايا كندهنهم. انا درت الصفر ديال البيضه ودرت معاه واحد المعلقه ديال الحليب. بغيتو نتوما دهنوه بالبيضه كامله، دهنوه بالبيضه كامله. صافي ندهنوهم كاملين. صافي هنا مني دهنتهم كاملين بداك البيض، غندير لهم هنا شويه ديال الجنجلان البيض. بغيتو ديروا الجنجلان العادي ولا شويه ديال اللوز مهرمش ولا كاوكاو مهرمش، كيبقى التزيين على حسب الذوق. انا عندي هنا الجنجلان البيض، ندير جنجلان بيض. صافي غادي نخليهم تيخمروا. داك الساعه ندخلهم الفران يكون سخون. وبالنسبه للفران ديال الضو، الا كان عندكم فران الضو ديروا 180 درجه. الا كان الفران ديال الغاز العافيه تكون متوسطه، ما تكونش مجهده ما تكونش ناقصه. صافي وكنديروهم يطيبوا من التحت، عاد كنشعلوا عليهم الفوق. ها هي الشهده مني خليناها تخمرات مزيان. دابا غادي ندخلها للفران. انا الفران مسخناه مزيان والعافيه تكون متوسطه. ندخلها طيب ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديالها ان شاء الله. ها هي الشهده مني خرجتها من الفران، باقا سخونه، ودهنتها بشويه ديال الكوفيتير. كتبقى اختياري، اللي بغى يدهنها يدهنها، اللي ما بغاش على حسب الذوق. صافي ها هي دابا واجده الشهده ديالتنا. هذه هي المسمنه على شكل الشهده اللي قدمت لكم اليوم. نتمنى تعجبكم. كتجي على هذا الشكل كما كيبان لكم. الشوكولاط كيكون باين من داك البلاصه فين ضربتها بالمقص، وكندهنوها بشويه ديال الكوفيتير باش كتعطي داك البريو. نتمنى تعجبكم، والا عجباتكم خليو لي التعاليق ديالكم. والا كنتو اول مره كتزوروني في القناه ديالتي، ديروا لي ابوني وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، وما تنساوش اللايكات.